والصالون، تبارك الله عليك. الله يحفظك، الله يكبر بك. اخ كريم، السلام عليكم. سوا. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ نهار كبير كبير، شرفتينا. فرصة سعيدة depuis le temps اللي كنقول غندوز عند زياد، غندوز عند زياد وندير انا وزياد واحد كما كنقولوا شي مسابقة ونشوفوا الجودة ونشوفوا نتبادلوا الاراء. ما كانت، تبارك الله، دابا راه شي ساعة ونص انت معايا. ساعة ونص، تبارك الله، هادشي فيها استفاده وفيها بزاف ديال les échanges وبزاف ديال طربني وطربتو في مجال. وتبارك الله، شوف، راه عنده واحد الذوق spécial spécial بمعنى الكلمه. الحمد لله اللي جا عندي. دابا هو الانسان دابا تبارك الله عليه في فرنسا، يكون في فرنسا. oui، tout à fait. في باري ولا فين؟ باري، باري. الله بالتوفيق ان شاء الله. علاش انا فرحان؟ ال client تيجي عندي احسن ما نصيفط ليه، هو راه بيع بيع، نشد فلوس غادي يصيفط ليا، ولكن لا، من كيجي عندي 800 نوع ولا اكثر. راك شميت، راه تبارك الله. مازال ما شميتي غير في ال niche. justement. مازال ما زدناش les parfums ديال الرجال، مازال ما زدناش ديال العيالات. شم غير ديال ال niche هنا ودوزتو لشي حاجة ديال 40 درهم وقال لي صراحة انا بغيتها ديال 150، لان السيد كيشري بارفان زوينين، كيشري، الله يكمل عليه بالخير. علاش؟ لان البارفان الانسان خصو يشري بارفان واعر. حاجة واحدة اخرى، je conseille à tout le monde sincèrement، il faut venir. ملي كتجي كتختار وكتشم احسن حاجه، وال contact مع زياد شيق وممتع. تقريبا هذه ساعة ونص وانا مع زياد ما سخيتش به صراحه. الله يرحمك، الله يكثر بك، الله يرحمك. donc انسان اللي تيحب شنو كيدير وكيعرف شنو كيقول، و surtout ملي كتكون مع واحد الانسان اللي كيعرف في les parfums ما كتلقاش مشكل، ونصائح ديالو سبحان الله، تبارك الله عليه. En tout cas, je suis très très satisfait, très content d'ailleurs. الله يرحمك. الله يحفظك. واحد ولا غير دخلوا ما تبانوش، غير دخلوا ما تبانوش. مرحبا. تبارك الله، هادشي كله غادي نحاولوا ما يمكن. بعدا accident à la vanille، بعدا راه عطيتها ليه هديه. علاش؟ لان هذا البارفان كاين اللي تيديروا تيقول لي حط واعر، وكاين واحد الناس واحد اخرين تيديروا في يدي تيقول لي ما عجبنيش، ولكن ملي كيمشي يضرب واحد العشية ولا هذا تيقول لي البارفان خطير بزاف. انا عطيته ليه هديه، علاش؟ باش يجربوا، لان الانسان الحمد لله يستاهل هدايا. Alors واحد الفكرة justement pour le gris de Dior، انا je suis fan، يعني تقريبا كنديرو تقريبا هذه واحد 5 سنين ولا 6 سنين، راه مني حطوا لي سبحان الله السي. ولكن الشريف راه 40 درهم. Mais franchement, انا j'achète la bouteille à 250 euros. Donc franchement, Ziad, merci beaucoup. Tu vas me faire gagner de l'argent. وانت بعدا اللي مورا الكاميرا. انا قلتي لي مرتي طاليانيه، ياك؟ شنو الكلمة اللي قالت لك؟ راه هضر حر، انت ما تيعرفك حتى شي واحد. والله خويا زياد، قسما بالله. عندك كتكون ديال مغربيه. لا لا لا، والله العظيم طاليانيه، ودابا حنا شي 8 سنين وحنا مع بعضياتنا وديما كندير هاد البروفيل. لا، قلت لك زعما عندك تكون ديال زعما مغربيه، مراة مغربية طاليانيه، داك الشيء ما تيجيش. لا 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 لا، amo mia moglie una da sola، عندي mia moglie. كيكاشي كيكاشي، طبع سيدي. una moglie، basta. الله لا. يحفظك. لا والله خويا زيد، كنقول لك واحد الكلمة من قلبي، والله البروفوم اللي كناخذوا لهيه غاليين، دايرين 300 300 400، راه ما كاينش الفرق اخويا زيد. الله يرحمك. قسما بالله الا كنقولها لك من القلب، ماشي شي حاجة باش وتنقول لكم واحد الحاجه، والله العظيم زعما هاد الناس هادو راه ما جاي مخلصهم حتى شي حاجه، راه ما جايبش المشاهير باش غادي يهضروا وغادي يشكروا وشادين الفلوس. لا لا. الله يسهل على كل واحد، راه غير مثلا الناس، هذا client ديالي والله، وهذا تا هو زبون اول مرة جا، باش نكونوا شهادة الحق، راه دائما ثم هو راه اول مرة عجبو البارفان. دابا هو قال الشهادة ديالو، دابا يطير يتبدل ال qualité ديالو. المهم هو قال لكم دابا باش نكونوا صريحين، ياك الاخ كريم؟ نهضروا على دابا، عجبو البارفان، عجبو التعامل، الله يرحم لي الوالدين. السيد اللي مورا الكاميرا ماشي مرة ماشي جوج، قول لهم اختصار، واش البارفان كيبقى؟ واش ال qualité ديالو زوين؟ واش يجيو ولا بيناتكم؟ شوف خويا زيد، نقول لك الصراحه. الله يرحم والديك. حيت ماشي شي حاجه، الصراحة والله خويا الا كناخذو كندي معايا وكيبقى، وانا فين خدام خدامين معايا طالعين الايطاليين، والله يا خويا الا ديما كيسولوني على ال parfum parfum. انا دابا غادي وما نقدرش ندي معايا اكثر من 10 دابا، والله ما كرهت ندي معايا stock، بالله قسما بالله خويا الله يسلمك زيد. الأمور. ولكن بشوية بشويه، انا دابا نهضر مع حمزة باش يحاول يصيفط لي commande وهادي باش نعطيهم الدراري صحابي اللي خدامين معايا. نشكرك اخويا على الكلام ماشي ديالك. مشكل والله، مرحبا اخويا، راس العين. بزاف خويا. حنا كنشكرك زياد parce que قربتي لينا بزاف ديال الامور، عرفتي je conseille tout le monde de venir. C'est très important, c'est plus intéressant de venir voir. ونزيدكم المسالة الكبيرة هي القناعه، القناعة هي كلشي. هي كلشي. راه ما تسمعوش راه حيت ب 40 درهم، لا، البارفان دار يستاهل يبيعوه ب 300، 400، 600 درهم، ويستاهل نحطوه لكم في l'original ونبيعوه لكم، ويستاهل المصيبة الكبيرة وندير لكم في ال testeur ونقول لكم راه بحال l'original. الله يحفظنا من الحرام والله يرزقنا الحلال. الحمد لله. حاجة واحدة اخرى باش نختموا، الا بغيتو la qualité, franchement, c'est زياد. زياد. ما تسمعوش شي حاجة اخرى من غير زياد. زياد. الله يرحم والديك، نشكرك. نعم. لا لا يخطيكم، السلام عليكم ورحمة الله. الله. الله يرحم والديك خويا، بارك الله فيك. زياد. الله يرحم والديك. قسما بالله الا كنقولها لك من القلب، ماشي شي حاجة باش وتنقول لكم واحد الحاجه، والله العظيم زعما هاد الناس هادو راه ما جايين مخلصهم حتى شي حاجه، راه ما جايبش المشاهير باش غادي يهضروا وغادي يشكروا وشادين الفلوس. لا لا. الله يسهل على كل واحد، راه غير ما ناس هذا client ديالي والله، وهذا تا هو زبون اول مرة جا، باش نكونوا شهادة الحق راه دائما ثم هو راه اول مرة عجبو البارفان. دابا هو قال الشهادة ديالو، دابا يطير يتبدل ال qualité ديالو. المهم هو قال لكم دابا باش نكونوا صريحين، ياك الاخ كريم؟ نهضروا على دابا، عجبو البارفان، عجبو التعامل، الله يرحم لي الوالدين. السيد اللي مورا الكاميرا ماشي مرة ماشي جوج، قول لهم اختصار واش البارفان كيبقى، واش ال qualité ديالو زوين، واش يجيو ولا بيناتكم. شوف خويا زيد، نقول لك الصراحه. الله يرحم والديك. حيت ماشي شي حاجه، الصراحة والله خويا الا كناخذو كندي معايا وكيبقى، وانا فين خدام خدامين معايا الطلاين الايطاليين، والله يا خويا الا ديما كيسولوني على ال parfum parfum. انا دابا غادي وما نقدرش ندي معايا اكثر من 10 دابا، والله ما كرهت ندي معايا stock بالله، قسما بالله خويا الله يسلمك زيد. الأمور. ولكن بشوية بشويه، انا دابا نهضر مع حمزة باش يحاول يصيفط لي commande وهادي باش نعطيهم الدراري صحابي اللي خدامين معايا. نشكرك اخويا على الكلام ماشي ديالك. مشكل والله، مرحبا اخويا، راس العين. بزاف خويا. حنا كنشكرك زياد parce que قربتي لينا بزاف ديال الامور، عرفتي je conseille tout le monde de venir, c'est très important, c'est plus intéressant de venir voir. ونزيدكم المسالة الكبيرة هي القناعه، القناعة هي كلشي. هي كلشي. راه ما تسمعوش راه حيت ب 40 درهم، لا، البارفان دار يستاهل يبيعوه ب 300، 400، 600 درهم، ويستاهل نحطوه لكم في l'original ونبيعوه لكم، ويستاهل المصيبة الكبيرة وندير لكم في ال testeur ونقول لكم راه بحال l'original. الله يحفظنا من الحرام والله يرزقنا الحلال. الحمد لله. حاجة واحدة اخرى باش نختموا، الا بغيتو la qualité, franchement, c'est زياد. زياد. ما تسمعوش شي حاجة اخرى من غير زياد. زياد. الله يرحم والديك، نشكرك. نعم. لا لا يخطيكم، السلام عليكم ورحمة الله. الله. الله يرحم والديك خويا، بارك الله فيك.